يو بارسيروس، مرحبا بكم في نهار جديد، في بلان جديد و توتوريال جديد. اليوم ما كاين لا مغامرات لا والو، ما كاين غير الخدمه. جيت باش نعلمكم كيفاش تمونطيو بحالي فيديو بالزربه. اول مره غندير فيديو في هذا الستيل هذا. انا خوكم راه ماشي استاذ، فهمتيني، غنحاول نعطيكم المعلومات كاملين اللي عندي في راسي، داكشي كامل اللي كنعرف غنحاول نعطيه لكم نتوما. اليوم ان شاء الله غنتعلموا كيفاش نمونطيو فيديو بالزربه في ادوب بريمير برو. بارسيروس، اول حاجه غنبارطاجي معكم ليكرون ديالي. غنلونسيو بروغرام. اللي ما عندوش البروغرام سواء شريه ولا تسلفوه من عند شي صاحبك ولا فهمتيني تيليشارجيه. المهم دبر عليه، انا ما نقولكش منين تجيبو، المهم حضروا. الوغ اول حاجه كدير نوفو بروجي. اوكي، هنايا غنسميو بروجي ديالنا توتوريال مونتاج. يلا سير على بركه الله، غنديرو توتوريال مونتاج. فوالا. الوغ هنايا لومبلاسمون فين تحطو، هنا فين تسوفغارديه عندك في الديسك دور. الوغ اول حاجه كتشوف هنايا لا بلاتفورم كامله هنايا ديال البروغرام. نورمالمون باش كتحلو اول مره كيتحلك بحال هكا خاوي. هنايا كتجي الفيشي فايلز. الا كان عندك بلونغلي فايل ولا فيشي بفرونسي، كتجي هنايا نيو ولا نوفو، وكدير هنايا كتقلب على سيكونس. فوالا، هنايا خصك تحل اول حاجه كنحلو اون سيكونس، السيكونس اللي غتخدم فيها الفيديو ديالك، سيكونس كومبليت فين غتخدم الفيديو. الو من بعد نفسر لكم ليش كتصلح. فوالا، كتكليك على سيكونس. هنايا عندك بزاف ديال الاختيارات على حسب لاكيزيسيون ديال لي فيديو ديالك، وعلى حسب اين سيكونس بغيتي دير 24 25 ولا 30 على حسب شنو نتايا مصور. المهم انا لي زيماج ديالي مصورهم 25 ايماج بار سكوند نورمالمون. المهم ما عليناش، دونك كنختاروا هنايا 1080 بي 25. اوب، كتحل السيكونس ديالك. دونك هنايا لا سيكونس اللي حليناها انا غنسميوها سيكونس سيك مونتاج. فوالا، دونك هاد البارتيه هادي اللي كتشوفوا هنايا هادي التايم لاين. هادي هي بحال تقولوا هنايا فين غيجيو مسرسبين الفيديوهات ديالك. هادو لي بيست، هادي دابا بيست 1 بيست 2 بيست 3 اللي كتشوفوا الفوق. هنايا الفوق هادو سي لي فيديو كيجيو هنايا، والتحت سي لو سون. هادو لي بيست ديال الصوت ديالكم، وهادو لي بيست ديال الفيديو. فوالا حد الان. المهم عندنا هنايا لا سيكونس ديالنا. حد الان راكم متبعين معايا، هادشي ساهل، حد الان راه ساهل. دونك غتمشي للدوسي اللي عندك فيه الفيديوهات ديالك، كتشد الفيديو ديالك سامبلومون وكتجليسيها في، كتزلقها في البروغرام. هيا دونك هنايا دوبل كليكي كتحلك هنا في واحد الشرجم. الوغ عندك هنا البلاي ديال ديك لا فيديو اللي صورتي، وهنايا هاد ليكرون هذا اللي كتشوفوا على اليمين هذا هو ديال التايم لاين ديالنا. كنسيليكسيونيو هنايا البارتيه اللي بغيتي. دونك هاد البارتيه انا بغيت هاد البارتيه هادي من هنايا. اوب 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 نخليوها بلاي. فوالا، نحبسها هنا بار اكزومبل، وكتماركي الخرجه ديالك، وهنايا كتماركي الدخله ديالك. فوالا، اون فوا كدير هنايا دونك ندخلهم هنايا. فوالا، هاهي التقطيعه، سواء غتجبدها من هنا سواء غتجبدها من هنايا. فوالا. الوغ غناخدو باغ اكزومبل عاوتاني نزلقو شي لعيبه اخرى. فوالا، نزلقو هادي باغ اكزومبل، غنحطوها هنايا كامله كومبليت هاد المره بلا ما نسيليكسيونيوها. هنايا غنحطوها هنايا كامله. اوب، فوالا، غنقراوها نشوفوا شنو فيها، واش فيها شي لعيبات. وهنايا غنحيدو الديشي. البارتيه ديال التليفون معنا ما نديرو بها، ولكن هاد البارتيه هادي عجباتني. هنايا اش كنديرو، كتجي هنايا في لي زوتي ديالك، كتقلب على هذا الكوتور زيزواره ولا فهمتيني، كتشد هنايا وكتكليكي كتكليكي بلا غوش. اوب، هاني قطعت داك لا سيكونس، قطعتها على جوج. فوالا، هادي معنا ما نديرو بها، غنلوحوها في طارود الزبل. اوب، ديليت. غنشوفو الا كاينه شي بارتيه اخرى. كاينه البارتيه اللي كيلبس الليغات. اوب، هاد البارتيه عجباتني. اوب، بركه. غنقطعوها حتى هي بالزيزوار ونديروها على اليسر.
بان لي هنايا عنده واحد الشوفه كوسميك، فهمتيني خونا بعيد. اخويا عصام اسمح لنا دايرين بك توتوريال اليوم. هادي زوينه هاد البارتيه هادي، عرفتش بان ليكم. فوالا هادي غناخدوها بحال هكا اوب فوالا. ما نحاول نزرب على التقطاع كمسا نشوفو حاجه اخرى من بعد. فوالا هنايا بارسيروس دابا عندنا التقطيعات ديالنا كاملين. اش غنديرو دابا بهم؟ غنشدو هنايا اللعيبات اللي قطعنا. اول حاجه غنشوفوهم كيفاش شنو كيعطيو باش نلصقوهم. دابا كتلصقهم هنايا، كتزلق شي حدا شي وكتلصق، فهمتي. العمليه سهله بارسيروس. من بعد كتبدا تزومي، كتجي كتهز وكتحط، فهمتي. دابا بغيت نهز هادو، تقدر تحطهم هنايا. هادو كاملين عندك لي بيست، هادو كما قلت لكم هنا لي بيست ديال الفيديوهات، وهنايا لتحت لي بيست ديال الصوت. اليوم غنوريكم غا كيفاش تقطعوا الفيديو بوحدهم والصوت بوحدو وفيديوهات بلا هضره. ومره الجايه ان شاء الله نخدموا عاوتاني فيديو اخرى افيك فيديو اخرى بالهضره بالصوت بالبيست ديالها. دونك فوالا هنا غنهبطوا اللعيبه اوب فردها في البيست وحده. دونك عندنا هنا الفيديو اوب غنبركو على بلاي. هانتوما بارسيروس تبرك على بلاي وغتشوف الفيديو ديالك. هنايا الفيديو ديالك الا بانت لك كتساكادي وثقيله وفهمتيني صافي دير البيسي ديالك شويه ثقيل. دونك اش كتجي هنايا في الفيزواليزاسيون ديالك كيفاش كتشوف كدير سوات انتغرال الا كان عندك بروسيسور واعر وعندك بيسي طياره خفيف بيسي كيفرفر غتبرك على انتغرال. سينو هنايا غتنقص الكاليتي ديال ليماج ديالك، غتنقصها في الفيزواليزاسيون ماشي في الفينال، كتنقصها على النص وهنايا كتاخذها الربع ديالها. دونك هنايا الربع نورمالمون بالانتغرال غتقرا الفيديو نورمال هنايا باسكو لي غوش مزيانين وبيسي الحمد لله مزيان. دونك فوالا هنايا كيف كتشوفوا الفيديو كيفاش قطعناها. داكشي خفيف ظريف بان ليا واخا هكاك زويون. كاين هاد البارتيه هنايا باش كيطلع في موطور بان لي بحال كيتراجع. المهم غنقادو ستونات سامبل داكشي ساهل بارسيروس. حنايا كنهضر معاكم 2 دقائق هي طلعت الفيديو طلعات. هانتوما داكشي جاي زويون، كليب زويون، داكشي مونطي تقدر تصايب سينيماتيك. من بعد نفسر لكم شي لعيبات اخرين. عندي ديجا واحد الموسيقى غنحطوها على هذه اوب. المهم موسيقى عاديه داكشي دارك، داكشي موسيقى شويه ماشي حزينه ولكن فهمتيني شويه دارك وديب. فوالا كتزلق الموسيقى. ما وريتكمش، زربت عليكم. عرفتي راه كنزرب عليكم، راه ما مولفش نعلم شي واحد زعما نعلم شي واحد المونتاج ولا نعلمو خوكم، راه ماشي استاذ. دونك كتشد الموسيقى ديالك كتلوحها هنايا في البروغرام في البروجي، كتسيليكسيونيها. هنايا عندك الفريكونس ديالها كتبان لك هنايا الفريكونس بحال داكشي ديال القلب. دونك غتسيليكسيوني البارتيه اللي بغيتي، غتختار البارتيه اللي بغيتي. عاوتاني نفس التقنيه كو الفيديو. عندك هنايا ماركي لونطري وماركي لا سورتي. هنايا باش كتعلم الدخله ديالك والخرجه ديالك داكشي البارتي اللي بغيتي. دونك حنايا غنبداوها من الاول وغنقطع حتى لهنايا وغنشوفوا ديك الساعه غنسيليكسيونيوها غنلوحوها. دونك الا بغيت تلوحها هنا ما غتخدمش ليا بارسيروس، خصك تهبطها لتحت فين كاين لي بيست اوديو. فوالا انا حطيت لكم لا بيست هنايا غنسمعوها كيفاش كتجي مع الموسيقى ديشان. دابا اوب ناري داكشي كيخلع، داكشي واعره. نتوما بارسيروس كليب طلع بالزربه، كليب فريمون طلع بالزربه، ولكن مازال نخدموه، مازال فيه الخدمه. فوالا هنايا شنو غنوريكم هنايا كيفاش تمونطيو الفيديو على الموسيقى، فهمتيني، باش تخدموها في الريتم. فهمتيني الفيديوهات الواعرين ديما كيكونوا مخدومين على الريتم، فهمتيني. دوك لي ترانزيسيون ديالك التقطيعات فين كديرهم خصك ديرهم على حساب الموسيقى. مع كتسمع الكيك فين كيضرب في الكيك باغ اكزومبل، اون فوا يضرب الكيك تقدر دير التقطيعه ديالك سواء في الكيك سواء في السنير، فهمتيني.
المهم خصها تمشي مع الموسيقى. الا قطعتي غير مع الكيكات تقطع مع الكيكات، ولا تقطع مع الكيكات تقطع مع لي كيك، ولا تقطع مع لي سنير باش كتجي مزيانه، باش كتسمع ديك تش. في ديك تش انت غدير التقطيعه ديالك، ولا تسمع بوف تما في ديك بوف غدير التقطيعه ديالك. نحاولوا نقطعوا الفيديو على حسب الموسيقى اللي عندنا. ديجا هنايا باش كتشوفوا هنا نزومي لكم مزيان. هنا ديجا كتشوفوا في الفريكونس كتشوفوا بارتيات بحال هكا كتلقاوهم عاليين شي شويه بحال هاد اللعيبات هادو. هنايا جينيرالمون كتلقى الكيك فهاد البارتيات هادو، جينيرالمون كتلقى الضربات فهمتيني، كصوت لا باس صوت الكيك. غنسمعوا هنا اش كدير. هنا كاين سنير، شي كاين سنير هنا باف. هنايا تقدر دير التقطيعه ديالك. داك الشيء هنايا مديكاليه شي شويه غدير لها الرق فوالا. هنا نشوفوا كيفاش كتجي شي كي جات. المهم ماشي مازال ما متقونه، ولكن فهمتوا الفكره كي دايره. دونك هنايا في ديك تن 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 نبدلو حنا ليماج ديالنا. يلا غنجربوا شنو غتعطي. ديما فهمتيني خصك تجرب انت كتشوف واش طالعه مزيانه. ديك الساعات انت كتحكم عليها واش زوينه ولا لا. الا كانت زوينه تخليها، كانت عيانه راه غتبدلها حتى كتلقى ليها اللعيبه مزيان. فوالا شتي كي جات تن تن كاين الترانزيسيون ديالنا تما فين درنا التقطيعه. فوالا هادي جات كاع مزيانه كاع. سمعتو هنا كاين كيك. هنا نقدروا نديرو ترانزيسيون. دونك هنا نقدروا نقطعوا شي لعيبه، صوات نجيبوا هذه هنايا ونشوفوا شنو. اوب عاوتاني هنايا الا جيتو تشوفوها بارسيروس كاين هنايا كيك ضارب شتيه. هاد البارتي هادي فيها كيك. دونك غنجيبوا شي لعيبه اخرى. اوب نشوفوا واش غتجي. شتي كي جات زوينه. عاوتاني كاين كيك هنايا ما عرفتش واش نستعملوه ولا لا. المهم التقطيعه كانت عندنا هنايا الفيستا، كانت عندنا واحد الفيستا ديجا مجموعه بلون اخر ديال الفيستا. غنحاولوا نلصقوهم بجوج. فوالا هي هادي. دونك عندك واحد اللوتي اخر، عندك هنايا واحد الهنده. هاد الهنده ضروريه، مره كتاكتيفيها مره ما كتاكتيفيهاش. هنايا كتاكتيفيها باش كتلصق على حسب الخط اللي عندك فهمتيني. كتجي لاصقه. وإلا كنتي غتخدم الصوت ولا شي حاجه كننصحك تحيد هاد الهنده باش كتحرك البيست ديالك فهمتيني على خاطرك وتحطها فيما بغيتي. هوب نديرو ريدو ما عليناش. زربت عليكم بزاف. غنمشيو خصني نمشي معكم دقه دقه. دونك هنايا بغيت نزومي هاد البارتيه هادي بغيت نزوميها شي شويه. اش كتجي لهنايا اوبسيون ديفي فهمتيني. كتقلب هنايا عندك لا تراجيكتوار ديالك، عندك لا بوزيسيون ديال الفيديو. دونك الا جريت هنايا دونك جينيرالمون باغ ديفو كتعطيك لا بون بوزيسيون. هنايا ليشيل هذه هي الزوم دي زوم. هنايا الا زدت دابا باغ اكزومبل هي 100% غنطلع شي شويه انت 123 هي شي طالعه. فوالا هنايا عندك لا روتاسيون الا بغيتي دير روتاسيون ولا لا. اوكي الوغ غنرجع اوب 100%. وهنايا عندك لوباسيتي ديالها على حساب ترونسبارونس فهمتيني. هنا غنخليوها 100% ما عندنا لاش غنقيسوها. اوكي ابخي هنايا بغينا غا نزوميو على هاد البارتيه. اوب غنديرو ليها بحال هكا. فوالا هوب شتا كي جات مع الموسيقى بارسيروس. دونك غنعاودو ناخدو ديك الزيزواره وغنضربو هادي في النص على حساب الكيك اللي عندنا هنايا ولا السنير. دونك كتكليكي على اليمين وهنايا غنلعبوا على الثانيه الدوزيام البارتيه الثانيه ديالها غنلعبوا لها الفيتاس. دونك هنايا هي 100% غنديروا لها باغ اكزومبل 300%. غنشوفوا شنو غتعطي. فوالا كنديروا لها واحد 250. جاتني كتزرب بزاف. و ميم طون 250 جات تقريبا حتى هي على السنير. اوب وجات لاصقه كاع. نقسموا هادي. دونك هاد البارتيه الاولانيه بغيتها تجي مزروبه. دونك كليك دروا كتكليكي على اليمنيه بلا سوري ديالك الفأره كتمشي للفيتاس ولا سبيد على حسب اللغه اللي عندك ولا السرعه.
ما عرفتش كيفاش مكتوب في البريمير بالعربيه. وغنديروه هنا، نديروه باغ اكزومبل عاوتاني 200 200 غادي نقسموها في النص، غنديرو 300 نشوفو كي غتجي. شوفوا هاد لا سيكونس هادي، هاد لا سيكونس هادي ابارسيروس ما عرفتش نستعملوها ولا لا، جاتني مظلمه. دونك هاد البارتيه هادي كيفاش غنديرو باش نردوها كتبان مزيان، حيت الا جيتو تشوفوا الموتور راه ما كيبانش مزيان، كيبان غير البارتيه ديال الضو ديالو وتا داك الكودرون مع مصورين كونتر جور. كيفاش غنديرو هاد لافير؟ هنايا كاين عندك في المنيو الفوق، عندك هنايا فورماسيون اسامبلاج مونتاج. حنا دابا في المونتاج، دونك غنجيو الكولور باش نخدمو الكولوريمتري ديالها. دونك هنايا عندنا لا كولوريمتري، فوا كتكليكي على ديك الكولور كيخرج لك هاد البارتيه هادي هنايا على اليمين، كتجي الكوريكسيون دو باز فهمتيني. وهنايا غنزيدو شويه ديال غنحاولو نبيضوها فهمتيني. فوالا شتي طون فونسي، انا نجروها بحال هكا. فوالا شتا بارساروسكي ولات كتبيض فهمتي. هنايا غنخدمو الالوان ديالها مزيان. فوالا شتي كي ولات فهمتيني. واخا كتكون التصويره ولا الفيديو كتكون كحله مصورها كونتر جور، تقدر مازال تريكوبيري لا سين ديالها. فوالا هانتوما كيما تشوفوا انا درت شويه ديال الكحوله باش ما تبانش بيضه بزاف، درت شويه ديال الكحوله. فوالا بانت لي انا مزيانه بحال هكا. فوالا هو الكليب عندنا سالا، لنفرض الفيديو ديالنا ساليناها، كتجي هنايا الفيشي ولا فايلز وكتمشي كتاكسبورتي الميديا. دونك كتمشي لاكسبورتاسيون ميديا اش 264، كتشوف كوريسبوندون على سورس باش تخرجها كما دخلتيها تعاود تخرجها. كدير السميه ديالها هنايا، السميه ديال ليماج ديالها اوب بيرو، نسميوها سيكونس مونتاج بارسيروس. كتشوف واش كلشي مزيان هنايا مريقل، لا لارجور لا اوتور ديال الفيديو ديالك انت 1920 على 1080، فريكونس ديماج 25 ايماج بار سكوند. كتشوف الروندو هنايا بارسيروس باش تكونوا كتاكسبورتيو. كنصحكم تكليكيو على هاد اللعيبه هادي روندو على ريزوليسيون ماكسيمال. دونك هنا انا ما غنكليكيش عليها باش نكسبورتي بالزربه باش نوريكم. فوالا ومن بعد هنايا هاد البارتيه هادي جينيرالمون خليوها في بي ار اون باس حتى المره حتى شي فلوغ اخر حتى شي توتوريال اخر وغنوريكم علاش كتصلح هاد البارتيه هادي. المهم خليوها دو باز بحال هكا ومن بعد غنوريكم علاش كتصلح. الاوديو ا سي كتبقى ا سي. فوالا وكتاكسبورتي اوب غنتسناو بالزربه استيماسيون 6 سكوند 5 سكوند. المهم حيت فيلم خفيف دونك ها هو غيتاكسبورتا اوب، ها هو تاكسبورتا مشى عندنا للبيرو غنمشيو نتفرجوا فيه. ها هي السيكونس ديالنا بارسيروس اوب غنكليكيو. ها الفيلم، فيلم ساهل طلع بالزربه خفيف ظريف. نتمنى يكون عجبكم هذا الشيء. ان شاء الله مازال نعاود ندير توتوريال اخرين. غنشوف دابا عاد نمونطي هذا الفيديو غنشوف واش غيطلع مزيان. الا طلع ليا مزيان وبان ليا بان التوتوريال مزيان وغينفعكم، وهذه غير البدايه ديالنا في اليوتيوب، ومازال ان شاء الله غنتعلموا كاملين وكاملين نوليو نطيروا المونتاج. ما كرهتش كاملين بارسيروس وليو طيروا المونتاج، داكشي مابقاش يخدعكم. باش ان شاء الله نحط لكم شي فلوق غتوليو ديجا طيروها تقولوا هذا راه دار الكوت هنايا قطع بزيزوار هنايا خدم على السنان فهمتيني. غتوليو مريقلين غتوليو تفهموا في كلشي. نتمنى تكون عجباتكم هاد الكابسوله هاد التوتوريال، وما تنسوش بارطاجيو مع صحابكم، بارطاجيو مع شي صاحبكم محتاج حتى هو باغي يتعلم في المونتاج ولا ما تكونوش انانيين. بارطاجيو مع صحابكم. يلا تهلاو في راسكم ما نطولش عليكم. بيس. بلا ما نفسر لكم شنو خاصكم ديروا، لايكيو كومونطيو بارطاجيو، راكم عارفين اللي كاين. نتلاقاو في الحلقه الجايه. بارسيروس كنشوفكم.